بسم الله، صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم كامل خياتي معايا واخوتي في هذه الفيديو، ان شاء الله تنال اعجابكم. اليوم جبت لكم غراتا بوخفيف، غراتا شاورما بزاف بنين، اكدوا لي البنه. يعني رانا شغل كرهنا من المراية les sauces وكاع نحوسوا على حاجة sec sec. شوفوا هنا عندي نص الصدر تاع الدجاج قطعته شرائح، اللي بيدير صدر كامل دير. عندي فصوص هنايا تاع الثوم، وعندي علبة تاع yaourt nature. هذا الياغورت يمد طراوه للدجاج زيادة على البنه. توابل toujours، عندي الملح، شوية تاع قزبر مرحي، كاري، كركم، زنجبيل والحرور. نخلط هذاك ال mélange مليح ونزيد معاه يعني الزيت، 2 مغارف حتى 3 مغارف كبار تاع الزيت. خلي هذا الخليط يتبل به الدجاج يبغي البنه بزاف، باه يمد لنا ذوق رائع بالبزاف في الشاورما تاعنا. هذه هي الكغاتا تاع الشاورما. شوفوا كيفاش، والعكري تساواش يمد الذوق ويمد لنا اللون لهذاك الدجاج تاعنا. نغطيه ونخليه هنايا يريح. هنا نسيت الملعقه الصغيرة تاع la moutarde، تم تم رجعت ودرتها باش تطلق البنه. voilà، نجيب هنايا مقلة، خليها تحمى مليح، لخاطرش مانيش بندير الزيت، راني درت الزيت في الدجاج. انا خليته ريح ما بلا قليت البطاطا. قليت البطاطا، ما نقولكش شحال تقلي، ديري على حساب افراد العائلة. voilà، حاجة خفيفة يعني وتوجد بالخف. كرهنا من الطياب، كرهنا من الكوزينة صراحة، انا نحوسو غير الحاجة سريعة. ومع دوك يجوا ليا نتاع الكاطو كاع، هذه تنفعكم الشيرات مع التعب، مع راكم تعرفوا كل حاجة راهي على بالكم بها. دوك ندير مع خياتي انا الشي راني décidée باغية ندير هذا العام، كل شيء شاركه معكم باذن الله تعالى، كل شيء بربي سبحانه بالمكتوب تاعه. شوفوا هنايا بعد اللي تقلات وتجمرت دير واحد الريحة ما تامنوش. درت انايا هكا بطاطا، المهم قليت ما على باليش شحال، المهم قليت كما الفيديو اللي فات قلت لكم زوج بعد ربعة وليت غير شكل، الله غالب هي قليت زوج c'est vrai، parce que كي درته في هذيك الخبزة المحشيه ومن بعد وليت نقول ربعه. الله سبحان الله، تعب الشيرات، ربي يقدرنا ويقدركم ان شاء الله. والمواعين ما يكملوش، وما تدوري تسيبي ال potager معهم، الله المستعان. ربي يتقبل منا برك صالح الاعمال يا ربي، الصيام والقيام. هنا جبت الحبات تاع البيض، لا زوج حبات تاع البيض، ندير معاهم 2 مغارف كبار تاع جبن طري اللي عندك في الدار، ندير نص كاس تاع حليب، نص كاس تاع حليب، ونحرحر هذاك شوية جبن مبشور، ونحرحر مليح هذاك الجبن blanc، هذاك الابيض، نحرحرو مليح في الحليب باش يمد لي القوام اللي نحوس عليه. فهمتوني شيرات؟ voilà، اليوم راني درت الحليب، نص كاس تاع حليب. toujours غير نغفل يدخل يدو غير نروح. درت شوية تاع الملح وشوية تاع الفلفل الكحل. voilà يا درا شيرات، وجدتو صوالحكم تاع الكاطو؟ كاش ما وجدتو؟ كاش ما راكم décidés؟ ان شاء الله انا ندير معاكم وبالك تدو افكار من عندي ولا ما فيها والو. هادو رانا خواتات عند ربي، ونشكركم خياتي كاع على تعليقاتكم المحفزه. شوفوا ذيك التعليقات يخلوا الواحد يزيد يعني يخدم، نقولوا نزيد نحط فيديوهات وكاع، mais كي ما نلقاش التفاعل يعني نقول مع من راني نهضر وحدي. c'est pour ça من هذا مكان راني اختكم عند ربي، راكم خياتي ماشي مشتركات ولا، دائما نقولها لكم. ربي يحفظكم يعطيكم ما تتمنوا ان شاء الله، ورانا عند بعضنا لا ربي كتب كل حاجة مكتوب الله سبحانه وتعالى. درت انا هذاك الجبن المبشور، راني مسخنه الفرن هنايا. voilà، انا هذا ما يبغوا ولادي غير les gratins. قسمت لكم بالزربه، راني هنا خف خف خرج خلاص راني نحط. voilà، شوفوا بنين بنين بنين، اكدوا لي غير البنه. الشيرات اللي تنسى نفكرها، ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو، خلونا تعليق مشجع، واللي مش مشتركة نقولها تفضلي حبيبتي اشتركي، ما خاسرة والو، بالك. طيحي في فيديو يعجبك وقاعد تستفادي معنا، نفيد ونستفيد في نفس الوقت، لما لا. في الاخير نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام خيتي، سلام.